تقول لنا شكون هو عادل شكون لا بيرسون اللي حكمه لاشين ديغيغ لاشين تاع توربو دي زاد و ديغيغ كاع لو سوكسي اللي دارتو هاد لاشين. دونك شكون هو عادل؟ نبداو لا كيسيون اللي يسقسوني بزاف واللي سورمون بزاف يسبوز الفان جو بارل مي زابوني. انا اسمي طابوش عادل في عمري 30 سنه. j'ai eu mon bac en 2009 bac gestion. ومن بعد جوست ابري جي في دال ابراهيم لا فاك دو دال ابراهيم لا وقريت تسيير واقتصاد باش شنو قريت فيها عامين برك. ابري درت اون ايكول بريفي تاع جيستيون ايكول فورماسيون جيستيون ليسونس جي يو ما ليسونس ان ماركتينغ ومن بعد درت ماستر 1 اي ماستر 2 او ماناجمنت انترناسيونال. وشنو في لاباريود هذه كنت بزاف باسيوني بالطوموبيلات اللي ما يعرفش شكون عادل سي كيما قلت انت كي ديغيغ لا شين يوتيوب توربو دي زاد. وشنو قلت لك كي كنت نقرا جيتي توجور باسيوني اوتوموبيل يعني مون باسطون مون لوازير كلش كانت توربو دي كانت لي فواتور دونك كنت نحب بزاف طوموبيلات. ودايور جو ريميرسي مي بارون باسكو شغل بيهم لي جي ريوسي افوار ما بروميير فواتور à l'âge de 18 ans donc هما qui m'ont permis même avant d'avoir ma voiture كنت باسيوني mais après certes كي تكون عندك طوموبيل tu seras plus focus auto que كي تكون ان باسيوني سي نورمال. ابري كي كملت قرايتي كامل نخدم دي زونتربريز جيتي ان كونتون كوميرسيال دي فوا نخدم ماركتينغ كومونيكاسيون في شركات هكايا بريفي. ا لاج دو لا فان تاع العام اللي فات كي كملت مون خدمه الاخر جا لو مالوروزمون وقت تاع لو كوفيد 19 لي beaucoup de personnes حبسوا الخدمه وقعدنا باغ اكزومبل انا جيتي اون تيلي ترافاي في الدار وكانوا بزاف امور اللي جينا ولا شويه في الباركور بروفيسيونيل. مي انايا كي قعدت في الدار سا ما بارمي يعني باش نفوكسي بزاف لا باسيون تاعي هذه اللي هي لا باسيون دو لوطو. دونك كي كنت نكمل خدمتي في الدار نقعد نقول يا ودي مادام لي نحب طوموبيلات وانا كانت عندي طوموبيل هذاك الوقت اون فواتور دو سبور دونك شريت اون بتيت جو برو وخرجت لبرا درت لا جو برو هذيك وبديت نبريزونتي في لا فواتور هذا. دونك سيتي مون ريف داتر ان يوتيوبر اوتوموبيل et voilà c'est ça le parcours تاع monsieur Turbo des كيما كنت قلت لنا باللي بديت لا بيريود تاع الكوفيد اون بليس خيرت ان دومين شويه ناقص في الجزائر اللي هو لي فواتور. دونك وشنو الحاجه اللي خلاتك تبدا مالغري كاع هاد لي زوبستاكل؟ داكور نحكي لك اكزاكتومون كيفاش بدات ليدي. في لونتوراج تاعي عندي بزاف ناس بون يعني عندهم طوموبيلات كوم تو الموند مي جي رماركي باللي كاين ناس عندهم دي فواتور يعني دو لوكس و فواتور كونفورطابل ان سيغتان بري وشنو ما يعرفوش يستعملوا ما يستغلوهمش 100%. نعطيك ان اكزومبل خطره صاحبي كانت عنده اون غولف 7 جي تي دي كي كنت معاه في طوموبيل كانت عنده لوبسيون اوتو بارك يعني الطوموبيل تاعو تكاري وحدها لو فولون يدور وحده من هي كنت معاه في طوموبيل قلت له شفت لا طوموبيل تاعك فيها لوتو بارك. قال لي شنو اوتو بارك؟ او قلت له سيريو شحال عندك طوموبيل هذه؟ قال لي عام وانت عندك ما بالكش باللي قلت له خلاص خليني نشوف من السوق دوك نوري لك حاجه. هيا طلعت في الكوتي شوفور بديت نافونسي كدا لقيت بلاصه عبست اوتو بارك من الطوموبيل كاري وحدها الفولون يدور دخلت كدا كان خلعني نقول لك ما امنش. بعد كي شفت هكذا وما شي ماركي بلي بليزيور بيرسون كي زون دي فواتور يعني شابين دي كات اللي فيهم بلان دوبسيون لي زينيور. كاين ناس صح مشغوله بامورها ما يحوش تفات هذا يحب طوموبيل كونفورطابل يتساعدوا خلاص. انا قلت بوركوا با هادو الناس اللي ما يعرفوش هادو الامور وعلاش ما نديرش اون شين يوتيوب ندير دي فيديو جو بريزونت هاد العفايس وانايا جو سوي بيان اون بريزونطاسيون يعني جو بريزونت بيان نعرف نشرح نعرف نكسبليكي. دونك الناس عجبتهم هاد ليدي الفكره وكملت فيها. دونك فوالا هذه هي يعني لا شوز كي ما بوسي باش نبدا لا شين يوتيوب تشوفوا وشنو من الحاجات اللي يقدر ان نوفو يوتيوبر تسمع هذا وانا حيبدا جديد وحده ما يعرف حتى حاجه على الدومين وشنو من الحاجات اللي يقدر يواجههم كوم دي ديفيكولتي؟ اونيتون يوتيوبر الحاجه الاولى اللي باش تبدا فيها في اوزي لازم تقول وي نبدا يفو افوار لا فولونتي في كلش داير با كو يوتيوبر لازم في كاع لي دومين يفو اوزي لازم تافونسي تقول وي نقدر يجي كومونس ميم تبدا بحاجه قليله ما عندكش لي مويا ما عندكش تبدا يفو افوار ان ديبي. بون في الجزائر ساعات يوتيوب كيستيون بايمون سا باي با ماشي بوغ افوار يعني باش الناس يكونوا عندهم اون ايدي كلار. يوتيوب ما يخلصكش بزاف راك شايف ما يخلصكش براتيكمون دي بتي مونطون كو تسمى واحد ما يديرهاش في حسابه قبل ماشي يقول دوك ندير يوتيوب باش نربح دراهم نو يوتيوب ما يخلصكش بزاف. دونك يفو اوزي يفو افوار ان مينيموم دو مويان يعني ماتيريال اللي لازم يكون عندك بلوز او مون باسكو لا شوز لا بلوز امبورطون في يوتيوب سي لو كونتوني كي سوا دو كاليتي لازم الكونتوني تاعك يكون كاليتي مليحه. Ça c'est très important. Donc il faut commencer par ça.
il faut oser, il faut partir, il faut choisir une bonne brèche وكمل فيها avancer. Donc c'est ça à peu près. واللعو شغل الصعوبات اللي كما قلت لي يواجهوها les débuts تاع ceux qui vont commencer في YouTube, c'est il faut avoir le temps parce que YouTube pour faire une vidéo YouTube c'est pas facile. لازم تبدا تفيلمي يعني 3 سوايع ولا 4. Après il y a des scènes اللي لازم تعاودهم, il y a des scènes اللي ما عجبوكش, des scènes. Donc déjà il faut avoir le temps. هدايا في التورناج. Après le montage كيف انا مونتاج تاع فيديو تاعي نضرب فيها نوي بلونش, يعني نبدا من 11 تاع الليل ولا 10 ولا نكمل حتى 4 5 تاع الصباح. Après il faut l'exporter. لازم يكون عندك الوقت. انا كي بديت كنت خدام. Donc c'était vraiment très serré. كنت نخدم, j'avais un poste نخدم وفي لي ويكاند je faisais YouTube. C'est très difficile. بزاف داير لحقني ان مومون كانت عندي بزاف خدمه, j'ai galéré ما ضربت واحد الشهر واقيلا ما درتش فيديو. Donc c'est ça à peu près en gros les difficultés, الصعوبات اللي يواجهوها النوفو يوتيوبر اللي يدخل في الدومين تاع يوتيوب. باش بك نبقاو في لا ميم كيسيون تاع لي ديفيكولتي على لي فواتور. على بالنا بلي في الجزائر ما كاش دي مارك باغ اكزومبل اللي يجيبوا لكم دي فواتور باش تفيلميو بهم. دونك كيفاش كنت دير في لي ديبي تاعك؟ داكور لي ديبي صح, سي بور اتر ان يوتيوبر اوتو ديجا دو 1 لازم يكون عندك طوموبيل باش تبريزونتي هذوك لي فواتور بور افوار ان كونتوني. انا جي لا شونس الحمد لله جي ان اونتوراج يعني تاع صحابي وتاع لي جون بروش ليا انا كي الحمد لله كيزون دي فييكول بو شابين كلارس ملاح اللي نقدر نبريزونتيهم للشعب البوبليك تاعي ولي زابوني تاعي. Donc déjà ça c'est une chance qu'on peut pas donner, qu'on peut pas avoir. Donc ماشي n'importe qui تكون عنده هاد لا شونس. انا الحمد لله بون جاي اون شونس جي عباد يعني بروش ليا على فامي منا لي زون دي فواتور يعني بلوز او موان qui me font confiance ويمدوا لي السيارات هذوما اللي ندير لهم لا بريزونطاسيون. دونك سا سي ان كو دو شونس. واش نقول لك اي با دو كان واحد اخر داير اون بوز لا كيسيون يقول لي عادل اون فو فير كوم توا مي منين راك تجيب طوموبيلات؟ انا طوموبيلات نقول لهم باسكو جي توجور او دي فواتور شابين الحق جو لو دي دي فواتور دو سبور اللي نكسبهم من قبل. دونك اوتوماتيكمون كي تكون عندك اون فواتور دو سبور tu connais d'autres personnes في les meetings في les rassemblements تعرف الناس اللي عندهم دي فواتور دو سبور اخرين ودي فواتور شابين منا. دونك سي لا كسا كومونسي دي كونتاكت من اصحابي. وثاني تجي لا شانس واحده اخرى ثاني نقولها لي صاحبي عنده لوكاسيون دو فواتور دو لوكس. دونك سا سي ان افونتاج شباب دايوغ نحييه بالمناسبه. جو لو ريميرسي انفينيمون سي لوي كي ما لي فييكول دو لوكاسيون جون دي واش حبيت ça me dérange pas. Donc c'est ça à peu près comment avoir des voitures flash and comment je dis. Après تاني تشكر تاني les abonnés parce que des fois les abonnés on me contactent يعيطوا لي يكتبوا لي دي ميساج يقولوا لي عادل on aime bien ce que tu fais يعني واش راك دير خدمه فري مليحه تو بريزونط طوموبيلات الله يبارك. عندي طوموبيل نجيب لك بريزونتيها لي زابوني تاعك باسكو سي دي باسيوني هما تاني يحبوا الطوموبيل. يا دي جون كي عندهم دي جولي طوموبيلات دو بو فييكول اي ماذا بيهم اونطونك باسيوني هما وعندهم طوموبيلات شابين. دونك ماذا بيهم بارطاجيو لا باسيون هذيك لي زوت لي زابوني تاعي باسكو عندي presque 100 000 abonnés في يوتيوب. دونك ماذا بيهم يمدوا لي فواتور تاعهم partager ça avec les abonnés تاعي qui sont automatiquement passionnés auto. كي نضربوا طلع على لي ستاتيستيك تاع لاشين تاعك نشوفوا بلي راك في ميم با اون اني من لو 27 جوان 2020 قريب يحق 100 راك 96000 ابوني وعندك ثاني بلوس دو 3 مليون دو فيو قريب 4 مليون. هذا كاع ب 30 فيديو ا بو بري. فوالا ا بو بري راجعت مليح يا j'étais bien renseigné ça fait plaisir. دونك كنشوفوا بلي في اون اني درت كاع هاد لو سوكسي الله يبارك. اسكو جاتك ليدي ولا بالك راك تخمم دير سوا تبدل ما دير سوتيتراج في الفيديو تاعك ولا تهضر بلونغ واحده اخرى ولا بالك تفتح اون دوزيام شان ديستيني ليترونجي باش بالك تاتيري بلوس دو جون؟ اسكو راك تخمم فيها ولا جاتك ليدي؟ اونيتمون مانيش نخمم فيها يعني صراحه باسكو علاش لاشين توربو ديزير ديجا كي كنت نخير في الاسم تاع لاشين شحال من واحد قال لي علاش ما ديرش اسمك دير اسمك اوطو ولا ان تروك كوم سا الوغ كو انا لا انا شوي ناسيوناليست نحب بزاف الجزائر باش نجيك من الاخر. جو فولي كو سا سوا كيك شوز كي ريبريزونت لالجيري. دونك جو فولي ان نون دزاير من الاخر شغل توربو دي زاد كو سوا اون شان يعني بل يشوفوها في لي بيي اغاب ولا يشوفوها في الاخر يشوفوا دي زاد كو سي الجيريان. دونك شايف دونك لو بوت تاعي درتها ديستيني اوز الجيريان درتها لبلادي pour mon pays, pour représenter الجزائر. وعلى بها j'insiste à faire un contenu de qualité يعني دي فوا ولا غير يحكمني وقت كبير ونتعب بزاف pour faire un montage الشباب وون كاليتي ديما شابه ودي بريز منا
pour faire le travail algérien et c'est un travail de qualité. Oui, on est passionné automobile, oui, on peut être concurrencer les autres youtubeurs auto ou les autres passionnés du monde entier. On prouve لهم تاني باش نوري لهم باللي حنا en tant qu'Algériens, parce que les jeunes algériens كاين بزاف les passionnés auto. J'ai remarqué ça في l'entourage تاعي في الناس الصغار في لي جون كذا كنقصروا منا. C'est des gens اللي الشعب الجزائري اللي جاي يحبوا بزاف طوموبيلات. D'ailleurs tout le monde تقصر مع n'importe quel jeune على بالو شنو ليون على بالو شنو غولف على بالو شنو ديازل ايسون tout le monde connaît صح. C'est différent في les autres pays. البلدان الاخرين باسكو جو فواياج بوكو يعني زرت بزاف بلدان نشوف باللي الناس ماشي يسون با انتريسي بالطوموبيل كيما حنايا. حنا بابري كامل يعرفوا اللي تسقسي يقول لك وي هذه ديازل هذه سون هذه ليون هذه تمشي هذه ديازل هذه سبور طرطق هذه دونك عندنا دي بازك شايف. Donc c'est destiné aux Algériens. Mais où je crois que ta question sous-titrage ou là, à l'avenir, je vais penser à améliorer déjà le contenu, la qualité, parce que je tiens que ça soit en meilleure qualité. Une qualité maximum, donc je vais améliorer la qualité de son, qualité d'image, que ça soit une chaîne respectable. Voilà. Et respectée. Donc récemment je suis que Jack alhamdoulilah Jack un sponsor اللي هو l'Exol, c'est ça. Voilà, exactement. واش نقدروا نشوفوا comme عفسه de plus في les vidéos تاعك que ça soit من le côté de qualité مع la production ولا بالك le type de voiture اللي تجيب. لا شوف les voitures انا toujours انا نجيبهم ولا نجيبهم نقعد انا نجيبهم باسكو با يعني un sponsor اللي حيجيب لك طوموبيلات mais certes j'avais besoin d'un sponsor. Et d'ailleurs, je remercie Exol parce que c'est mon partenaire. J'ai choisi mon partenaire parce que je suis un partenaire n'importe qui. Donc j'ai choisi mon partenaire. Et il m'a ouvert beaucoup de portes, plusieurs portes. Il y a des bzaf biban. Les بهم les لوكات développer la qualité تاعي ولا عندي plus ou moins الوقت. وليت يعني آلاس في الفيديو تاعي. كي يقول لك ان سبونسور سي ان سبونسور كيدعمك يعاونك. راك شايف دونك يبوسيك باش دير ان كونتوني تاميليوريه وفوالا باش لي زابوني يشوفوا حاجه فريمون شابه. دونك اكزول عاونوني الحمد لله شي كونطون بصح. باش بغيت نعاودو نقولوا واش هضرنا من قبل باللي صافي presque اون اني ملي بديت avec plus de 30 فيديو في الباركور تاعك. كل فيديو من هادو راه بالك اون نوي بلونش تاع مونتاج ولا بالك 2 ولا 3 جور تاع تورناج. دونك واش نقدروا نقولوا عادل تعلم من هاد الاكسبيريونس واش شنو الحاجه اللي بالك لو كان يعاود ازيرو يديرها دون مانيير ديفيرونت. داكور شوف باش يعرفوا لي زابوني كامل والبوبليك اللي ما يعرفنيش باش يعرف بلي توربو ديزات لا شين يوتيوب ولا باج انستغرام سي با ان جروب سي با اون ايكيب سي اون سول بيرسون اي سي موا. دونك انا هو اللي نجيب طوموبيلات انا هو اللي نجيب لي كاميرا انا هو اللي نفيلمي انا هو اللي ندير لي مونتاج وانا اللي نبوستي. دونك جو في تو سول ندير كلش وحدي. صح جي يو دي ديفيكولتي باش لحقت يعني واش لحقت كيما قلت انت سوفريت جوزت نوي بلانش تعبت جي غالير جي بري دي ريسك باش انت تجيب دي فواتور جو سي با البري تاعهم مليار 2 ملاير اللي دير بهم دي فيديو سي ان ريسك ا بروندر سي نورمال. دونك هادوك لي نوي بلونش جوزتهم وكامل ليكسبيريونس هذيك جي اكي اترافير يعني لا شين يوتيوب توربو دي زد c'est que j'ai appris le montage تعلمت وحدي les débuts كنت مع الاول j'étais pas moyen j'étais mauvais كاع bon pour moi les gens يقولوا لك مليح mais pour moi j'étais mauvais كنت حاسس بلي حنزيد نتعلم بزاف. دونك à travers هاد دي فيديو شغل فورميت روحي فورميت في المونتاج وليت خفيف باسكو مع الاول كنت بالك صح دوكا ندير نوي بلونش من قبل كنت بالك ندير 2 نوي بلونش ما نعرفش شغل نبدا كوبي حاجه ما نسقك تعرف المونتاج سي ان بو كومبليكي. دونك بديت وتعلمت بزاف فايس اترافير ليكسبيريونس هادي و سي جو دوفي لا ريفير ما نخممش فيها باسكو نعيا كي نخمم بلي جو دوا ريفير لا شين سي كومبليكي الحق صعيبه ماشي سهله. سي جو دوفي ريفير j'aurais fait la même chose. Ouais, j'aurais donné beaucoup d'efforts, j'aurais consacré plus de temps. Si j'aurais à refaire, donc on parle que si j'avais à refaire. Si j'aurais à refaire, كنت نديميسيوني من خدمتي دي الديبي ونكونساكري روحي غير للتوربو ديزل. باسكو سيتي با الكا مع لو كنت نخدم سي نورمال يفو لازم تخدم لازم تعيش لازم دونك j'aurais aimé نبدا غير من توربو ديزل. Je me consacre que على توربو ديزل هكذا لو كان راني في 31 فيديو بالك دوكا راني في بلك 50 ولا 60. في اون دي ريبونس اللي مديت لي من قبل قلت لي بلي بديت في الكوفيد كانت اون بيريود اللي شويه واعره بوغ توا منا كيفاش لو كوفيد ولا كريز مونديال هذيك اثرت على عادل اون طون كون بيرسون اي اون طون كان يوتيوبر. دونك لا بيريود تاع الكورونا وي جوزتها ديفيسيل سيرت كيما كامل الناس اي اونكور انا الحمد لله يوتيوب ما حش ضرني بزاف كاين الناس بزاف نضروا في لا بيريود هذيا
وشغل في الموند اونتي ماشي غير في الجزائر يعني الموند كاع حبس سيتي اون كريز مونديال وانايا شغل ليدي دو كريي لاشين يوتيوب جات من الكورونا دونك لو فات لي كنت ديجا تيلي ترافاي في الدار وكاره حياتي اللي جاتني ليدي هذه كريي لاشين راك شايف دونك سيرت جي يو دي ديفيكولتي مي سلكت راسي اون افي دي ديفيكولتي كيما كامل الناس والحمد لله. وشنو لو بوت تاعك اترافير هاد لي فيديو؟ كنت قلت لنا ديجا بلي تما كنت حاب توري لي زوبسيون تاع لي فواتور للناس اسكو هذا هو لو سول بوت ولا عندك حاجه اخرى راك حاب تلحقها؟ بون كانت هي لوبجيكتيف برينسيبال تاع لاشين يعني بريزونتيو الطوموبيلات لي زابوني والناس اللي تشوف لي فيديو وثاني باش يعرفوا المعلومات على السيارات تاعهم ولا ما سيارات واحده اخرى ولا مام الناس تحب تعرف طوموبيلات الخشان كبار واش فيهم الناس يحبوا يديكوفريو وثاني الدوزيام اوبجيكتيف اللي جوست من بعد سيتي بور سونسيبيليزي لي جون باسكو الناس اللي تجري بزاف في الطريق واللي تسوق انا باسكو داروا ماركت الفيديو تاعي دائما نقول لهم لي جون يفو ريسبكتي لو كود لا روت يفو با ديباسي لا ليميتاسيون دو فيتاس سا سي تري تري امبورطون دونك انايا مع الضمير تاعي ديجا دو ان ما نقبلش لو كانوا لي جون يشوفوا لي فيديو ديالي ومن بعد يروحوا يجروا في الطريق ولا نو انا جو في لي سيت على فواتور نجربها لهم كدايا مي توجور نقول لهم يفو ريسبكتي لا ليميتاسيون دو فيتاس باسكو انا جيتي جون من قبل وكنت نجري ما كنتش نجري بزاف يعني طون سون طون مي دوك كي نتفكر شغل نتفكر بلي كنت جاي حاجه صار ريان تجري شغل ما كي تبوزي البور اي لو كونتر شغل نيجاتيف راه بزاف على البوزيتيف انت برك تو تاميز الوغ كو لوتر كوتي اللي تري نيجاتيف باش دير اكسيدون دير روحك لي ديغا ديجا ماتيريال طوموبيل تفزدها وثاني تادي الاخرين بالك اذا درت اكسيدون تدي معاك زوج ولا ثلاثه الوغ سي تري تري موفي نقول لهم دائما يفو ريسبكتي لا ليميتاسيون دو فيتاس دونك في بوكو دو سونسيبيليزاسيون على الامر هذايا وباش ماذا بيا الناس كامل يريسبكتيو وما يديروش ديجا لي بارون ايزون في لي زيفور باش يشروا لك سياره وشراو لي ليا انت ما تحادرش عليها ديجا التعب تاعهم برك شغل بزاف راك شايف هما داروا لك مزيه وفرحوك منها ومن بعد انت تروح تلعب بالتعب تاعهم ماهوش امر مليح كامل. دونك مور ما هضرنا شويه على طون باركور انت تانيك عرفنا بروحك الناس اللي ما كانش تعرفك بالك ولا تعرفك خير دوك ندوروا شويه لي كيسيون للطوموبيلات اللي هي السبه اللي خلات لي 100 000 هذوك يتبعوك على جالها تشوفوا باللي في الجزائر بارابور لدي بيي لي جوست اكوتي باك كيما لو ماروك ولا كاينه اون سيغتان غام دو فواتور اللي ما تدخلش وشنو هالسبه تون افي؟ شوف لا غروس سيلاندري سيغ تري ديفيسيل باش تدخل الجزائر واذا دخلت دايور كاين ليميتاسيون على لا ليسونس مجاهد طوموبيل كي تدخل صافيه 2 لتر تقدر تدخلها بليسونس مجاهد مي فوق 2 لتر تدخلها صافيه يعني انت تخلص دي دوانمون و سا روفيان تري تري شار بارابور اوز اوتر بيي سيرت سي ان سوسي لينا حنايا لي باسيوني دو طوموبيل يعني ما نقدرش نجيبو الطوموبيل اللي نحبوها وني اوبليجي نجيبو تحت 2 لتر بور افوار لا فواتور يعني ادابتي البودجي تاعنا كي سون زعما اكزومبل اس 3 ولا غولف ار ولا سي لي فواتور بويسونت لي سون بلو يعني كورونت اللي نشوفوهم بزاف برا فوق 2 لتر ما كانش شغل يسون تري تري رار ولي يجيبهم يخلص دي دونمون صحيح ça c'est un problème pour nous je sais pas pourquoi honnêtement ça doit être un problème économique ou un rapport avec le devise ou là madame darou la loi هذه c'est qu'il y a un souci et sachez que à titre d'information que l'Algérie fait partie si ce n'est le numéro 1, le plus grand parc automobile d'Afrique. Je connais la balle. On a plus de voitures ici qu'au Maroc, au Tunis ou là n'importe quel pays. Si ce n'est là, je pense l'Afrique du Sud, là, si ce n'est là, je connais la balle. On fait partie des plus grands pays. Il y a un parc automobile كبير. Donc زير عندنا بزاف طوموبيلات. Et قلت لك pour علاش ما نجيبوش les grosses cylindrées وعلاش نخلصوا plus de taxes que d'autres pays. Honnêtement, je sais pas. انا قلت لك بالك سي دي ريزون ايكونوميك فورسيمون باش ما يخرج بزاف دو فيز ولا ان تروك كوم سا مي سي دوماج on aurait bien aimé avoir des 3 litres des 4 litres des V6 des V10 des V8 mais الله غالب on se contente بلا 4 cylindres وخلاص on s'amuse avec ça et puis voilà لو كان جا عندك لو بوفوار وشنو الحاجه الاولى اللي تبدلها في هذا الدومين سورتو هنايا في الجزائر la sécurité routière si j'avais le pouvoir j'aurais amélioré ça يعني sincèrement parce que qui تشوف le nombre d'accidents le nombre de jeunes اللي راه يتموت هنا في الجزائر par rapport aux autres pays le nombre est très important si j'avais le pouvoir j'aurais amélioré ça j'aurais mis beaucoup de caméras في الطريقان j'aurais mis des sanctions plus sévères على les المخالفات اللي يديروهم les automobilistes. Sachez que la sanction les règles de retraite permis elle est très sévère mais راك تعرف شويه دخلت وخرجت c'est pas vraiment très efficace
انا جو بروبوز نضربوا الجيب اللي غلط يخلص تري تري شير باغ كوم سا ما يزيدوش يغلطوا دونك سي جافي البوفوار سا اي انكور si j'avais le pouvoir d'ailleurs c'est ce que je fais, j'incite les gens, les passionnés automobiles, باش ينفيستيو ماشي ينفيستيو mais ils se font plaisir parce qu'il y a des gens نعطيك exemple la dernière vidéo اللي درت على البولو تاع عماد اللي نحييه بالمناسبة جاب اون بولو مانيفيك شغل شراها عن بيجي اللي يقدر له هو وعاودها انفيستا فيها وخدمها هكذا بور سون بليزير لي كومونتير اللي كنت نقرا فيهم يقولوا لي هذا السيد صرف 100 مليون على طوموبيلته و il aurait pu acheter une Golf. وانا نقول لهم لا l'équipe c'est ça la différence entre un vrai passionné et quelqu'un qui a envie d'acheter une voiture. Non, تشري Golf à 4 millions دينار ولا 5 millions تخليها هو il aurait pu acheter une Golf بصح يخليها هكذاك ما يقدرش بالك ما يبدل جونطه alors que كي شرا بولو il a eu le plaisir de vivre sa passion يعني نعيش لا باسيون تاعها اللي يبدل جونطه يبدل صبيغه يدير لابياج يدير لي زاكسيسوار الداخل سي سا لو بليزير تاع لا باسيون اوتو سي كون tu l'exerces اللي تحسلها تما تحس que c'est une passion automobile au lieu d'acheter une Golf ويقعد ما يبدلها شي ربي جونطه donc il a acheté une Polo et donc si j'avais le pouvoir j'aurais incité les gens à faire pareil à profiter de la passion automobile وما تخممش في الناس il a acheté une Polo وراه عايش بها très très bien il vit sa passion il est très content d'avoir sa Polo au lieu d'avoir une Golf donc شوف واش يساعدك انت ما تشوفش واش يساعد الاخرين وشنو لا ديسيزيون لي اون سيرتين مارك دو فواتور خداتها وما عجباتكش ولا حابب تبدلها باغ اكزومبل ان موديل دو فواتور اللي حبسوه ولا كلكو اوبسيون اللي نحوهم الطوموبيلات تاعهم اكسيتيرا لو موديل اللي حبسوه وماذا بيا يكملوه سي مون بروشان بروجي سي طوموبيل اللي نجيبها دونك جو بريفير نو با اون بارلي باسكو نقول لهم سوربريز سكو جوري ايمي يعني لي بروجي بون هما يبونس بوكو على لونفيرونمون في لوروب يخمموا بزاف على التلوث بوليسيون وكذا دونك في لي فواتور اللي راهم يخرجوا لي نوفو موديل هذوما ولاو ينقصوا ديجا في لو سون تاع لي فواتور alors que حنا notre plaisir c'est le son تاع الطوموبيل donc ils mettent des silencieux des catalyseurs des anti-pollution كذايا هما ça les arrange bon ça arrange la planète mais حنايا رانا مضرورين دونك on aurait aimé que الطوموبيلات اللي يخرجوا هذوما جدد on aurait aimé نسمعوا حس شباب وتكون باسكو لو بليزير تاع الطوموبيل افون تو سي الحس سي البروي تاع لالين تاع لي شابمون تاع الطوموبيلات اللي يخرجوا دوكا راهم شغل مغمومين بون سيرت اون كومبرون سي ان بروبليم دونفيرونمون باسكو التلوث راه بزاف في لا بلانيت ils ont raison عندهم الحق mais tu m'as posé la question ce que j'aurais aimé voilà ce que j'aurais aimé c'est que تنقص la pollution pour qu'on puisse en profiter voilà déjà كي هضرنا على لي فواتور الكتريك ça tombe bien مع لا بروشين كيسيون à ton avis est-ce que كاينه une possibilité باش نشوفوا لي فواتور الكتريك هنا في الجزائر ولا اسكو عندهم ان فيتور هنا في الجزائر شوف en ce moment دوكا لي فيتور تاع لي فواتور بون ماشي الكتريك on va dire hybride حنا دوك واش يساعدنا لو بلوس سي une voiture hybride اللي ما على بالش شنو فواتور هيبريد سي فواتور اللي فيها موتور تيرميك وموتور الكتريك الموتور تيرميك هذاك هو اللي شارجي لو موتور الكتريك سو كي في كو طوموبيل على بلوس دوتونومي وما تكونسوميش بزاف شغل ما تبوليوش بزاف وما كاش موتور تيرميك يخدم دوك يعيا هذا يمشي الموتور تيرميك دونك واحد يشارجي الاخر سكي ليديال هنا في الجزائر سي دي فواتور هيبريد و لي فواتور الكتريك سا برون سي تري تري شير جو بونس parce qu'ils vont investir beaucoup les bornes donc électriques les stations de recharge ça prend du temps pour remplacer partout. T'imagines déjà Alger c'est serré, là où ils vont mettre ça c'est compliqué. C'est pas compliqué mais c'est un projet qui va coûter de l'argent. Tu vas investir et encore si on produit les voitures électriques ça va nous ramener un bénéfice. Mais si tu vas t'importer c'est compliqué. Mais pour le moment on va rester sur les voitures hybrides je pense, c'est mon avis. On a madabina voiture électrique ça pour les gens écolo اللي يحبوا l'écologie وكذا وثاني ça demande parce que علاش les gens يقول لك عندك une voiture électrique عندها moins d'autonomie qu'une voiture thermique donc électrique تطلع بك 300 كيلومتر وحنا بلادنا كبيره شغل des gens qui font des trajets donc باش تشارجي ديجا طوموبيلتك c'est un problème و دو ما تشارجيهاش بريز الكتريك ديجا ميم لو كان حبيت دير يعني ريشارج في دارك وجا انستالاسيون ça demande beaucoup d'électricité وانستالاسيون كبيره باش تشارجي طوموبيل تاعك donc voilà لو كان يبروبوزيو لك يقولوا لك بلي راك رايح في ان لون تراجي واش من الطوموبيل اللي تروح بها واش من الطريق اللي تخير هنا في الجزائر وي لا فواتور اللي نخير اللي جو ريف دفير ان تراجي ان تراجي وي بودجي ليميتي وي عندي ملياردير جو ريف دفير ان تراجي بالايريس لامبورغيني ايريس
واش من طريق الغرب باسكو لي بلو لي بيان طريق الغرب شابه. لي كيسيون دوكا كملناهم. دوكا بقى ان بتي كويس تاع لي فواتور. نمد لك كالكو موديل تاع لي فواتور وتخير بيناتهم، تخير على حساب لا كاليتي تاع الانتيريور، لا كوندويت، لو بري باغ اكزومبل اكسيتيرا اكسيتيرا. داكور. اون كوبرا مع اون غولف ار. اون كوبرا مع اون غولف ار. غولف ار انا جو بريفير لي 4 رو موتريز. اون تراكسيون جو با ترو ما عجبنيش بزاف. لا 45 اس مع لا غولف 8 ار. جوغي بري لا بون اذا عندي لي مويان كيكونوا عندي دراهم جو برون لا 45 اس سي كلير باسكو علاه اي انكور باسكو لا 45 من قبل فيابيليتي ما با في سي بروف. لا كيسيون ماهيش طوموبيل اللي شغل تشد الموتور تاعها شويه شكاو منه بزاف ناس. دونك لو كان قلت لي لي فاز اللي من قبل نقول لك غولف 7 ار ندي 7 ار وما نديش ا 45 مي في لي نوفيل باسكو ا 45 اس دوك طلعونا في الكراد. دونك لا غولف 8 ار كومباريها مع لا ا 35. لا ا 45 دوك يزادت في الكراد ولا تكومبارا مع لا ار اس 3 وفي لي غولف ما كاش. الغولف سي كاين لا ار 400 اللي ما تيكزيستي دي زيكزومبلير برك. الناس يقول لك ار 400 ما تيكزيستيش اي كومبري ار 370 ما اكزيستيوش. سي دي موديل اللي ما كانش ميم تدخل عند فولكس فاغن تكتب ار 370 ما يبقى ما كانش. دونك جوغي بري لا ا 45 اس. الاو 63 تاع مرسيدس ولا الاودي ار اس 6. ار اس 6 الكلاس اس تاع مرسيدس والبي ام سيري 7 مع الاودي اس 8. اس 8. دونك ندخلوا شويه في الاس يو في. عندك لو مرسيدس جي ال او مع لو بي ام اكس 5. مرسيدس جو بريفير مرسيدس باسكو انا بور موا شباب و تري كونفورتابل. شغل جي كوندوي با مال دو مرسيدس دونك نعرف ابيبري واش فيها واش ما فيهاش. وكاين بزاف دي زابوني سقسوني عادل بوركو تو بلوس اودي مرسيدس كو بي ام. الوغ كو انا نريبوندي لهم شاك فوا باسكو لي فواتور دو سبور اودي ولا مرسيدس ils sont accessibles. ماشي كيما بي ام. بي ام سي دي فواتور لي فواتور دو سبور بي ام لي فري ام غاليين بزاف. دونك جو بريفير نو با كونسونطري حاجه اللي ما نقدر لهاش واللي شحال من واحد ما يقدر لهاش. Donc c'est pas que j'aime pas BM, j'aime beaucoup BM. BM c'est une marque بزاف شابه و les propulsions داو اللعب c'est quelque chose de bien. Mais ما والفتهاش. والفت beaucoup plus Audi Mercedes اللي نشوفهم كل يوم كو BM ما نشوفهاش كاع. بالك شغل نشوفوا غير لي ديازل لو بليزير تاعهم ما عشناهش راك شايف. Donc c'est pour ça. Mais راح ندير فيديو على كامل لي ام اللي راهم في الجزائر pour information. لي دو فواتور الاخرين عندك لو كولينان تاع رولز رويس ولا لو جي ال اس 600 مايباك. كولينان غولس بون سي لا كريم دي فواتور ما كذبوش على روحنا. لا بروشين كيسيون في الكويز. لا فواتور لا بلو رابيد اللي سكتها كاع في حياتك. لا فواتور لا بلو رابيد سي لا شيلبي 750. ابخي موراها فيراري كاليفورنيا وتحتها لامبورغيني غاياردو ومن بعد كامارو اس اس. سي لي بلو رابيد اللي سكتهم كاع. كيف بارمي كاع لي فواتور اللي سكت شكون فيهم اللي كانت لا بلو شير؟ لا كاليفورنيا فيراري. لا بلو هوت فيتاس اللي لحقتها نهار بديت تسوق. سور سيركوي نحقق 267 بلا كامارو اس اس. لا بروشين كيسيون اون فواتور اللي مازال ما سكتهاش اي تو غاف باش تسوقها. لا رولز رويس سي ان غاف نسوق طوموبيل هذيك. عبالي بلي كاين شحال من الناس تسنى تقول لك بالك حيقول لنا بيغاتي ولا مي رولز. نشوفوا بلي كاين بليزيور مارك دو فواتور اللي على باز كانوا يخدموا دي فواتور دو سبور ولا دي فواتور دو لوكس ولاو يخدموا دي اس يو في كيما اللومبو الالفا رولز. كاين تانيك بنتلي. بارمي اللي مازال ما خدموا اس يو في شكون هم اللي حاب يتبعوا هاد لا طوندونس؟ بون كاينه كيما كاينه بون لامبورغيني خدموا بورش كاع خدموا لي اس يو في. كاينه فيراري مازال ما خدمتش وبوغاتي هادو هما اللي مازال ما خدموش. انا ماري بيان نشوفوا بوغاتي اس يو في علاش لا كواكو خطره داروا ان كونسيبت واقيلا تاعهم بوغاتي اس يو في مي كونسيبت سي ان كونسيبت كار لي باش لا مارك كونسيبت كار سي اون مارك باش تبين شغل الكاباسيتي تاعها فيغ لو فيوتور زعما. دونك فيراري بوغاتي. في عمرك 30 سنه الله يبارك. 12 ans ديكسبيريونس في لا كوندويت. عشت بالك بليزيور جينيراسيون دو فواتور. بارمي كاع واش عشت واش من لا جينيراسيون اللي عجبتك؟ اون تيرم ديبوك شوف هما صح بكري يافي بوكو دو موتور اتموسفيريك يعني ما كانش كاين التيربو يا با بوكو دو تكنولوجي في لي موتور كانوا دي موتور بيور كيما نقولوا نحس ديريكت البروي كذا. مي انا جو سوي بوكو بلوس مودرن. انا نحب تو سكي نوفو باسكو في الطوموبيل ساخت انا لي الحس تاع الموتور كذا مي الديزاين يجو ان رول كوك بكري كانوا شابين جو دي با كانوا شابين مي انا جي اون بتيت بريفيرونس لي فواتور
لي فواتور مودرن دونك وصح كيما قلت انت لي نوفو موديل اللي يخرجوا سي دي موتور ان كيلكو سورت بريدي شغل اللي ينحوا beaucoup de catalyseurs silencieux pour des normes de pollution déjà de 1 ou le bruit parce que بزاف en Europe الناس les pays يشكوا يقول لك les voitures يديروا بزاف الحس ça nous dérange ça dérange beaucoup de gens donc c'est نحاول شغل غموهم الكرار شويه مي حنايا عندنا ومام هما اون اوروب جو بونس راهم يديبريديو شغل يفرغوهم ينحوا كاتاليزور يديروا كلش باش يديروا حس ويبروفيتيو دونك شو بوكو بليس مودرن كو قلت. بارمي كاع لي يوتيوبر اللي تبعهم لو موند اونتي شكون فيهم اللي يعجبك وتتبعوا بزاف؟ يوتيوبر اوتو بيان سور وي سي البريطانيك اسمه كارواو مات واتسون هذاك هو اللي نتبعو بزاف باسكو شغل لي فيديو تاعو يفي تو يدير لك لا بريزونطاسيون اوتو نورمال كيما ندير انا يدير لا تيست اوف رود برا يدير لو دراغ ريس يدير بون عنده لي مويان دو فار دي فيديو يعني فريمون كبار. لحقنا لافان تاع الانترفيو تاعنا ان شاء الله ما كناش قال عليك. بارمي كاع لي كيسيون اللي بوزيتهم لك واللي وجدتهم لك وشنو لا كيسيون اللي بالك كنت حاب نبوزيها لك وما بوزيتها لكش وشنو لا ريبونس تاعها؟ شغل وديت روحك مليح فرانشمون بوزيتي دي كيسيون فريمون شابين شغل تا بوزي دي كيسيون على كلش على مون باركور على لاشين يوتيوب كيفاش بدات على مي بريفيرونس اوتوموبيل هذا واش سقسيت كلش يعني كاينه واش طوموبيل عندي اللي كاع ما يسقسيو ما نخليها سوربريز هذيك. سا نوزا في بليزير كي جيت عندنا اليوم بليزير بارطاجي ان شاء الله كما قلنا من قبل ما كناش تقال عليك ان شاء الله الناس اللي تتبعك ولا تعرفك من كوتي واحد اخر ان شاء الله نتلاقاو في دي زوكازيون واحد اخرين يا خويا ان شاء الله انا صافي بليزير اللي جيت والله عارف صافي تري بليزير دو فير هاد الانترفيو معاك ودونك جيسبر كون طرافير هاد الانترفيو انا بارمي العباد يعرفوني يعرفوا شكون عادل يعرفوا شكون ديغيير لاشين يوتيوب توربو دي زاد واللي باسيوني اوتوموبيل هنا في الجزائر لو سول اندروا اي لونيك سي توربو دي زاد دار واحد عام خوك باش هكذا اون بروفيت دي مومون اون بارطاج لا باسيون تاعنا اللي هي اوتوموبيل.